السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. طلاب الصف العاشر، اليوم سأقوم بحل التدريب الثاني في صفحة 64 من كتاب المهارات من تدريبات بحر الكامل. قلنا أن بحر الكامل هو بحر أحادي التفعيلة، أي أنه يشتق من تفعيلة، لديه تفعيلة أساسية يشتق منها 5 تفعيلات فرعية. فالتفعيلة الرئيسية هي متفاعل، ولها 5 تفريعات أو 5 تفعيلات فرعية، وهي متفعل ومتفاعل ومتفاعل ومتفى ومتفى. سأبدأ بالبيت الأول وأقوم بتقطيعه. الناعمات القاتلات المحييات المبديات من الدلال غرائب. هنا السؤال أو التدريب الثاني يطلب منا أن نفصل الأبيات التي أمامنا. افصل الأبيات الآتية إلى شطرين بعد تقطيعها عروضيا. تحدثنا في الفصل الأول عن الفصل، فقلنا يجب علينا أن نكتب البيت كتابة عروضية، ومن ثم نرمز له بالرموز أو بالمقاطع القصيرة أو الصغيرة، ومن ثم نفصل البيت عندما يكتمل تفعيلات الشطر الأول. فلنبدأ. أن نا عي ما تل. هنا نشبك التاء مع التعريف التي بعدها. إذن الناعي ما تل قا تي لا تل، أيضا تاء مع الأل. مح ي يا تل، أيضا مب دي يا تو. مي ند مي، هنا ميم عفوا، مي ند. هنا النون هاي لام شمسية، فإذا النون مع الدال وهي حرف المشدد. دا لا لو. غا را إي با. يصبح التقطيع طويل طويل طويل، عفوا قصير طويل. هنا طويل طويل قصير طويل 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 قصير طويل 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 قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل قصير. وهنا كلمة غرائب تصبح قصير طويل قصير طويل. نفصل ما بينهما، هذه تفعيلة وهذه وهذه أيضا. هنا هذه تفعيلتين 3، إذن 6 تفعيلات في البيت الشعري. إذن هو تام، إذن هو تام الكامل. هذا أول، هو غير مطلوب في البيت لكن للمعرفة
لزيادة التأكيد. هنا نرجع للشطر الأول. إن الناعمات القاتلات المحييات. إذا التاء هنا في الشطر الثاني لهون لكلمة الياء في الكلمة المحييات ينتهي الشطر الأول. إذا لما أجي أنا بدي أكتب الفصل بكتبه بهذه الصورة: الناعمات القاتلات المحييات. هنا تاء تصبح في الشطر الثاني المبديات من الدلال غرائبة. هيك احنا فصلنا البيت الأول. البيت الثاني: للشمس فيه وللسحائب وللبحار وللأسود وللرياح شمائل. للشمس فيه وللسحائب وللبحار وللأسود هنا لام مع الراء رياح. كلمة شمائل تصبح شمائل. نأتي للتقطيع أو إلى المقاطع: طويل طويل، قصير قصير، طويل طويل، قصير طويل، قصير قصير، طويل قصير طويل، قصير قصير طويل قصير طويل، قصير قصير طويل، قصير طويل، قصير طويل، عفوا قصير طويل، قصير طويل طويل، قصير طويل قصير طويل. نفصل التفعيلات، هذه تفعيلة وهذه الثانية ثالثة. إذا من هنا سنفصل التفعيلة الأولى وهذه التفعيلة. ترك الصنائع كالقواطع بارقات والمعالي كالعوالي شرعا. هنا تا را كس كاف مع الحرف المشدد لأنها ال شمسية. كصا نا إي عي كل قا و طي عي با ري قا تن وال ما ع لي كل ع و لي شر
يصبح لديه قصير قصير طويل قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل قصير طويل طويل قصير قصير طويل طويل قصير طويل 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 قصير طويل. هذه التفعيلة الأولى، وهذه الثانية، وهذه الثالثة. والما عالي كل عوالي شرع. إذن قصير قصير طويل قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل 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 قصير طويل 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 قصير طويل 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 قصير طويل. هنا التفعيلات ستأتي متفاعل في الشطر الأول، وفي الشطر الثاني متفعل. إذا جاءت في الشطر الأول التفعيلة الرئيسية، والشطر الثاني التفعيلة الفرعية. الفصل هنا هو من عند القاف في كلمة بارقات. إذن ترك صنائع كالقواطع بارقة، والتاء ستأتي في الشطر الثاني بارقات، والمعالي كالعوالي شرع. البيت الرابع والأخير: يمسي ويصبح طالب الدنيا معنى متعبة. هنا يمسي ويصبح طالب يا معنى متعبة. طويل طويل قصير طويل قصير قصير طويل قصير طويل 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 قصير طويل، وهنا طويل طويل قصير طويل. إذا لاحظت في هذا البيت فهو مكون من 4 تفعيلات، إذن هو مجزوء الكامل. نفصل ما بينهما، هذه التفعيلة الأولى وهذه الثانية الثالثة والرابعة. إذن الفصل سيكون من هنا. نقرأ البيت مرة أخرى: يمسي ويصبح طالب. إذن الدال في الأولى في الشطر الأول، والدال الثاني في الشطر الثاني، فيصبح يمسي ويصبح طالب الدنيا معنى
أن متعب